الخيمة بالنهار شوب بعز الشمس، الحشرات، الدبان، يعني فيش، مش قادرين نوفر، مش قادرين ايش نعمل بالوضع اللي احنا فيه. بالليل برد، ما بنلاقيش أغطية تكفي للكل، الرمل تحتنا، الأولاد كله أمراض، صرنا اللي بكح، اللي بيسعل، اللي ساخن بالليل. تكدسات المواطنين واحتواء المدارس على العدد الكبير وغير يعني قدرة استيعابية للمدارس، هذا عرضة لانتشار الأوبئة والأمراض أمثال يعني النزلات المعوية والتهابات الجهاز التنفسي والطفح الجلدي، وهذا ما يتردد كثير من المواطنين على المستشفى للعلاج بهذه الأمراض.